رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. كذبت قوم نوح المرسلين. كذبت قوم نوح المرسلين. إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. نوح ألا تتقون. نوح حن इसमें जो नून की जो साउंड है उसको जरा सा और वाज़ेह करें. फिर से पढ़ें. إذ قال لهم. إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين. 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 فاتقوا الله وأطيعون. فاتقوا الله وأطيعون. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي. إن حسابهم إلا على ربي. لو تشعرون. لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. وما أنا بطارد المؤمنين. وما أنا بطارد المؤمنين. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين. إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. من المرجومين. من المرجومين. फिर से पढ़ें इस आयत को. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب
قومي كذبون قال رب إن قومي كذبون قال رب إن قومي كذبون قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك لآية إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت عاد المرسلين كذبت عاد المرسلين عاد المرسلين عاد المرسلين كذبت عاد المرسلين كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين إني لكم رسول أمين إني لكم رسول أمين إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون فاتقوا الله وأطيعون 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 وما أسألكم عليه من أجر وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين إن أجري إلا على رب العالمين أتبنون بكل ريع آية تعبثون أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وتتخذون
وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم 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 قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين من الواعظين من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين وما نحن بمعذبين فكذبوه فأهلكناهم فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.